ازيكم يا دكاتره؟ ايه الاخبار؟ هناخد النهارده مع بعض ان شاء الله بالبيشن وسكالتيشن للشيست. نبدا بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا فعلمنا يا رب، ولا فهم لنا الا ما فهمتنا فهمنا يا رب. نبدا. اول حاجه انا عاوزه اثبت معاكم اساسيات في شرح الشيست. لما نيجي نفحص الشيست لازم نفحصه من قدام ومن الجنب ومن ورا. يعني عندي افحص الشيست من قدام ومن الجنب ومن ورا، كمان هفحصه المقارنه يمين وشمال يمين وشمال يمين وشمال. كمان عندي اماكن في الشيست اسمها ايه؟ من قدام في النص كده ميموري، فوقها سوبرا ميموري، تحتها انفرا ميموري. من الجنب الاكزيلا قسمناها لاثنين، ابر اكزيلاري ولور اكزيلاري. من ورا عندي سكابولا. في النص فوق ادي كده عندي السكابولا، فوقها سوبرا سكابولا، في النص انتر سكابولا، تحتها انفرا سكابولا. ده كده الاساسيات في فحص الشيست. ندخل بقى في الشرح العملي بتاعنا. اول حاجه معانا هي البالبيشن، والسكيما بتاعتنا 5 تي وبالسيشن. اول تي تركيه تندرنس، تي في اف، تي تزييقه اللي هي بالبابل برونكاي معاها رق، وتي تمدد اللي هو شيست اكسبانجن، وفي الاخر البالسيشن. يبقى 5 تي وبالسيشن. احفظوا معايا: تركيه تندرنس، تي في اف تزييقه اللي هي بالبابل برونكاي معاها رق، وتمدد اكسبانجن، وفي الاخر بالسيشن. كل حاجه فيها انا عاوز اعرف انا هفحصها ازاي وايه النورمال والابنورمال، بس في الاول عاوز اعرف انا بفحصها ليه. يبقى ناخد اول حاجه معانا انا بفحص الخمسه تي اللي احنا قلنا عليهم. ليه؟ اول حاجه التراكيه بفحصها ليه؟ عشان اشوف هل هي سنترال ولا لا. تاني حاجه تندرنس، اشوف في حاجه بتوجع ولا لا. تي في اف بقى نقف وقفه كده مع التي في اف. يعني ايه تي في اف؟ تي في اف اللي هي اختصار لايه؟ تكتايل فوكال فريميتاس، اللي هم ايه؟ اللي هم بالبابل فايبريشن. الفايبريشن محسوسه. الفايبريشن دي جايه منين؟ جايه من اهتزاز الفوكال كوردز. تكتايل فوكال يبقى اهتزاز الفوكال كوردز. يبقى خلي العيان يحصل اهتزاز في الفوكال كوردز علشان اشوف الفايبريشن دي المفروض تتنقل من الايروي المفتوح عن طريق اول حاجه ايه؟ فوكال كوردز، لارنكس، بعد كده التراكيه، بعد كده اللنج، بعد كده الشيست وول. احط ايدي احسها. يبقى الفايبريشن دي ايه؟ هتتنقل عن طريق الاير واي المفتوح، وفي الاخر احط ايدي احسها. يبقى انا بفحص بشوف في تي في اف ليه؟ عشان اشوف هل انا حاسس الفايبريشن دي ناحيتين زي بعض ولا لا؟ في ناحيه اعلى من الثانيه ولا ناحيه اقل من الثانيه؟ تي في اف. دي التي في اف تكتايل فوكال فريميتس. بعد كده تي تزييقه اللي هي بالبابل برونكاي ومعاها الرب، عاوزه اشوف في تزييقه ولا لا. والاكسبانجن عاوزه اشوف هل الشيست فريلي موبايل مع الريسبيريشن ولا في ليميتيشن. واخيرا البالسيشن هيهمني ايه في الشيست؟ عندي طبعا خدتوا البالسيشن في الكارديو، بس انا يهمني عندي حاجتين: اكزامينيشن للايبكس والابيجاستريك بالسيشن. ليه الايبكس؟ عشان اشوف انا حاسسها ولا لا، لان في حاله انفيزيما هيحصل الايبكس دي ايه؟ ماسكت بالانفيزيما، مش هحسها. كمان في حاله ايه؟ في حاله الكوربالمونال يهمني في حاله الجاستريك بالسيشن. لو انا حسيت الجاستريك بالسيشن يبقى معنى كده اللي فيه ايه؟ اللي فيه كوربالمونال. نخش بعد كده بقى ايه النورمال والابنورمال. يبقى انا بالنسبه للبالبيشن عندي 5 تي وبالسيشن. انا عرفت انا بفحصها ليه. نشوف بقى ايه النورمال والابنورمال عشان في الاخر نعرف هنفحصها ازاي مع بعض. ايه النورمال في التراكيه؟ انها تكون سنترال. طب الابنورمال انها تكون شيفتد، يعني حاجه شدتها او حاجه زقتها. حاجه شدتها زي ايه؟ الفايبروزيس او الكولابس. طب حاجه زقتها زي ايه؟ اوبن نيوموثوركس او تنشن نيوموثوركس. ده كده التراكيه. طيب التندرنس، هل طبيعي اشوف الاقي في تندرنس؟ لا، الطبيعي مفيش حاجه بتوجع. ابنورمال بقى نلاقي في حاجه بتوجع. ازاي نسكنها؟ ازاي ناخدها كده بطبقات السكين. اول حاجه طبقات الشيست. اول حاجه طبقه السكين يكون في ايه؟ ديرماتايتس، بعد كده الماسل مايوسايتس، بعد كده الريبس اوستيومالايتس او يكون في فراكشر ريب، بعد كده ننزل ايه؟ نلاقي بينا البلورا يكون في ايه؟ بلوريسي، بعدها اللنج امبايم، وفي ديت بالنسبه ايه؟ للطبقات. طيب على حسب بقى الاماكن، لو لقيت ستيرنم تندرنس ده لو سسبكت انها تكون لوكيميك، او لو كان في الرايت سايد سسبكت ايه؟ انها تكون اميبك ليفر ابسس. يبقى تندرنس امتى لا تندرنس؟ خدها كده بطبقات السكن، وكمان في الاخر ايه؟ في اماكن معينه تخليني اشك في حاجات معينه. ثالث حاجه معانا هي التي في اف. احنا قلنا التي في اف اللي هو ايه؟ تكتايل فوكال فريميتاس اللي هي بالبابل فايبريشن. المفروض ان انا احس الناحيتين زي بعض، ان هو لما العيان يعمل فايبريشن يعني يقول 4 4، الطبيعي احس الفايبريشن ديت تحت ايدي زي بعض.
في فاريشن حاجه بسيطه بس، ان مثلا ناحيه الرايت هتكون اعلى من الناحيه الليفت حاجه بسيطه، او فوق اعلى من تحت بس قريبه من الصوت. ده كده فاريشن حاجه نورمال، يعني حاجه بسيطه جدا. لكن لو لقيتها مثلا واضحه قوي ان هو في ناحيه اعلى من الثانيه بصوت واضح جدا، او العكس بقى الناحيه اقل من الثانيه باختلاف كبير قوي، ده كده اللي هو الابنورمال. اللي هو ايه؟ اول حاجه معانا اللي هو انكريز التي في اف، وناخدها سكيما كده مع بعض. الصوت بيعلى في 3 سي. الصوت بيعلى في ايه؟ 3 سي. هتفيدنا النهارده كذا حاجه ما ناخدها في بالبيشن وسكالتيشن كمان. احنا دلوقتي في تي في اف الصوت بيعلى فين؟ 3 سي. ايه هما؟ اول حاجه كونسوليديشن، تاني حاجه كولابس ويز بيتنت برونكس، ده الشرط بتاعنا. تالت حاجه كافيتي، الشرط بتاعنا ايه؟ يكون لارج وسوبرفيشال وسراوندد باي كونسوليديشن. ناخد واحده واحده فيهم كده ونعرف ايه السبب بتاعهم. احنا قلنا دلوقتي فين؟ تي في اف. التي في اف ماله؟ بيزيد في حاله 3 سي. ايه الفكره؟ احنا عندنا الصوت بيتنقل في الصلب بصوت اعلى ولا في الهواء؟ الصوت هيبقى اتنقل اعلى في ايه؟ في الهواء ولا في الصلب؟ في الصلب. نفس الحكايه عندنا هنطبق على الكلام ده في اللنج بتاعتنا. انا عندي اول حاجه هي كونسوليديشن. الالفيولاي بتاعتنا عندها القدره ايه؟ تفتح وتقفل بسهوله. طيب الالفيولاي دي بقت مليانه بص وار بي سيز وانفلاماتوري سيلز، اللي هو ايه؟ اللي هو الكونسوليديشن. كانها بقت حاجه مصمطه، حاجه صلبه. فاجي اقول للعيان خد نفس، الهواء داخل على حاجه صلبه، فيحصل ايه؟ فالصوت يعني يبقى المعيان يقول 4 الهواء دخل على لقى فيه حاجه صلبه فالصوت بقى عالي. دي اول حاجه ايه؟ اللي هي كونسوليديشن. تاني حاجه اللي هي الكولابس. كولابس ويز بيتنت برونكس، نفس الحكايه. كولابس او الفايبروزيس. الكولابس يعامل معامله الفايبروزيس. دلوقتي اللنج بقت حاجه صلبه، حاجه مصمطه. كولابس اللنج كلها مقفله على بعضها. او فايبروزيس اللي هي كلها اللنج كلها مليانه فايبرس تيشو، يعني حاجه صلبه. هواء داخل هنبصوا يعني بيتنت برونكس، يعني الشرط يكون في ايه؟ يكون في هواء داخل. كولابس ويز بيتنت برونكس، ادي الهواء داخل على كولابس فحصل ايه؟ الصوت بقى عالي. ده كده تاني شرط معانا. تالت حاجه معانا هي الكافيتي، شرط يكون ايه؟ لارج كبير عشان الصوت يبقى قوي فيه وبيرن. تاني حاجه سوبرفيشال عشان قريب من الصوت، سراوندد باي كونسوليديشن حوالي حاجه صلبه عشان الصوت يبقى ايه؟ يبقى عالي ويرن. خلاص؟ يبقى الصوت بيعلى في ايه؟ 3 سي. احفظوهم. كافيتي اول حاجه كونسوليديشن، تاني حاجه كولابس ويز بيتنت برونكس، تالت حاجه كافيتي لارج سوبرفيشال سراوندد باي كونسوليديشن. ده كده بالنسبه للتي في اف ان هو بيزيد في حاله ايه؟ طيب بيقل بقى في باقي امراض الشيست كلها او اوبستراكتيف ايرواي ديزيز عموما، اللي هو الهواء اصلا نفسه ايه؟ الهواء اللي داخل اصلا قليل. دي كده بالنسبه للتي في اف. احنا فين؟ في البالبيشن. بنقول الابنورمال. اول حاجه قلنا التراكيه ابنورمال تندرنس والتي في اف. ناخد بعد كده ايه؟ التزييق بقى اللي هي بالبابل برونكاي. برونكاي دي اللي هو اصلا هل الطبيعي ان انا احسها؟ لا. برونكاي دي اللي هي الويزي. طبيعي احس ويزي؟ لا. طب امتى بقى احسها؟ لو كان الويزي ديت المفروض هسمعها اصلا. لو كانت الويزي دي بقى عاليه قوي لدرجه اني كمان حسيت، مش بس ما حطيت السماعه سمعتها، لا لدرجه اني كمان حسيت. ده كده في حاله ايه الويزي ديت؟ في حاله سي او بي دي وبرونكيال ازمه زي ما هناخد بعدين في اسبالتيشن. طيب اللي بعدها اللي هي الرب. الرب دي في حاله ايه؟ في حاله البلورسي. طبعا النورمال ان انا ما احسهاش، احسها في حاله البلورسي. وفي الاخر البلسيشن. البلسيشن قلت لكم ان انا عاوزه افحص اصلا بلسيشن ليه؟ عشان اشوف الايبكس والبيجستريك بلسيشن. ده اللي يهمني في حاله الشيست. طبعا الايبكس البلسيشن كلها في الكارديو، لكن انا يهمني في الشيست ايه؟ الايبكس والبيجستريك بلسيشن. الايبكس طبيعي احسها. طيب النورمال بقى في حاله السي بي دي هيبقى العيان عنده انفيزيما، فطبيعي ايه؟ فهل هحس ايبكس؟ احط ايدي احسها؟ لا، هتبقى ابسنت ايبكس. طيب الطبيعي بحس بجستريك بالسيشن. طبعا لما احط ايدي جستريك بالسيشن عادي ممكن احس الاورتيك بالسيشن تحت ايدي، لكن بالنسبه لو حسيتها من فوق ده كده ايه؟ رايت فنتريكل لارجمنت اللي هي ايه؟ اللي هي كول بالمونال، مش الكول بالمونال اللي هو معناه رايت فنتريكل انلارجمنت ويز او without failure due to underlying chest disease. هو ده هنا اللي يهمني في حاله السي او بي دي. السي او بي دي هل العيان ده عنده كول بالمونال ولا لا؟ مين؟ عن طريق الجستريك بالسيشن. الجستريك بالسيشن هتلاقيها جايه من فوق، ده كده معناها رايت فنتريكل انلارجمنت. كده يعتبر احنا خلصنا الابنورمال. نخش بقى نشوف هنفحص الحاله ازاي، وهنتخيل مع بعض بالصور كده كأن معانا حاله، لان مش معانا حاله النهارده، بس هنتابع مع بعض الصور كأن قدامنا حاله بالظبط. نيجي اول حاجه معانا هي التراكيه. احنا نفحصها ازاي؟ يعني لو تفحصوا كده معانا، انا عندي في النص هنا دي سوبراسترنال اير، دي سوبراسترنال اير في النص هنا كده. طيب اول حاجه حط ايدك كده في النص
هيقابلكوا ايه؟ هيقابلكوا التراكيه. يبقى في النص هنا دي التراكيه، في النص هنا دي التراكيه. في الاول التراكيه اول حاجه شرط مهم انها فحصها والعين قاعد. يعني اول ما دخلت الدكتور قال لي اكزامين التراكيه، العين هيكون قاعد، احط ايدي على راسه بحيث تكون في النص. لازم العيان يكون سنتراليزد عشان لما اجي افحص ابقى متاكد فعلا العين في النص. تاني حاجه بايدي اليمين احطها ايه؟ يبقى احط ايدي الشمال على راسه، بايدي اليمين احطها الاول في السوبرا ستيرنال اريا كده في النص على التراكيه احسها. بعد كده اول حاجه هتقابلني ادي هنا في نص التراكيه، اول حاجه هتقابلني هنا في ستيرنوماستويد، التندون بتاعها يمين وشمال، في جاب بين التراكيه وبين الستيرنوماستويد، جاب وجاب. الطبيعي ان لو حطيت ايدي في الجاب هنا قد ما احط ايدي في الجاب هنا، ده كده النورمال. لو التراكيه سنترال هدخل ايدي هنا قد ما هدخل ايدي هنا، ده كده النورمال. طيب الابنورمال، لو حطيت الابنورمال لو التراكيه شيفتت هبص الاقي ايه؟ ان ايدي دخلت في جاب اوسع من الثانيه. يبقى لو التراكيه سنترال اول حاجه احط ايدي في النص، وبعد كده ادخل ايدي في الجاب اليمين وادخل ايدي في الجاب الشمال، ده كده لو التراكيه سنترال. طيب لو التراكيه شيفتت ابص الاقي ايدي ايه؟ دخلت في جاب اوسع من الثانيه. يبقى التراكيه بحصل ازاي؟ اول حاجه والعيان قاعد، بعد كده احط ايدي الشمال على راسه بحيث تكون سنترال، وبعد كده بايدي اليمين ايه؟ احطها الاول في السوبرا ستيرنال اريا في النص، وبعد كده هدخل ايدي في الجاب اليمين وادخل ايدي في الجاب الشمال. ده كده لو في البالبيشن اكزامين التراكيه. طيب في ممكن ده لو كان الدكتور قال لك بالبيشن بالبيت للشيست، هتعمل كل الحاجات الخمسه تيوب بالسيشن. طب لو الدكتور قال لك سؤال معين بس اللي هو اكزامين التراكيه، هتعمل ايه؟ هتاخد الاول زي ما خدتوها كده في الانسبكشن، انفكشن للتراكيه. تاني حاجه هتفحص 3 حاجات: مكانها وطولها وطلق. مكانها وطولها وطلق. مكانها اللي هي لسه عاملينه دلوقتي، اللي هو هنشوف هل التراكيه سنترال ولا لا. طيب طولها اللي هو اسمه كيريكوستيرنال ديستانس، اللي هو من اول التراكيه، من اول الكريكويد كارتريج لحد التراكيه في السوبرا ستيرنال اريا من تحت. تحط ايدي كده بس بايد بقى العيان مش بايدي، اشوف هل يعني واخده كام صباع ولا لا. النورمال من 3 ل 4 صوابع زي ما هو حاطط كده، بس المفروض احط ايد العين كده، مش هدخلها كده، لا كده، واشوف من اول الكريكويد كارتريج لحد السوبرا ستيرنال، واشوف هل هي واخده كام صباع. طبيعي ايه؟ طبيعي يكون من 3 ل 4، اقل من كده دي شورت كيريكوستيرنال ديستانس. بنحط في الانسبكشن الشورست ساين لبارل شيب شيست هو ايه؟ الشورت كيريكوستيرنال ديستانس. ده كده بالنسبه لي طولها. طيب طب اللي هو اعمل ايه؟ احط ايدي بقى انا طولها لينس بحط ايدي العين، انما الطب هحط ايدي انا بصباع الاندكس او بالاندكس على هنا تحت الكوريكويد كارتريج او هنا. كل الفكره ان انا عايزه احطها على التراكيه، اما احطها على التراكيه من فوق هنا تحت الكوريكويد كارتريج، وفي ناس بتحطها عند السوبر ستيرنال اريا هنا. احط ايدي بالاندكس كده بالعرض واشوف، اقول للعيان خد نفس، اشوف هل التراكيه بتتحرك تحت صباعي ده ولا لا. ده كده النورمال، ان ما اقول للعين خد نفس مفيش حاجه بتتحرك تحت صباعي. لكن الابنورمال ان ابص الاقي كل ما العين ياخد نفس التراكيه ايه؟ احس ان في حاجه حركه ورا ايدي كده، اللي هي التراكيه تتسحب مني. ايه الفكره؟ ان في حاله سي بي دي هل العين عارف ياخد نفس بسهوله؟ لا. يبقى العيان بيحاول ياخد نفس، فيحصل ايه؟ فورسد انسبيريشن، يحصل ايه؟ فورسد ديافراجماتيك كونتراكشن، الديافراجما تنزل لتحت قوي، زقي معاه اللنج قوي، زقي معاه التراكيه، فكل ما العين ياخد نفس كل ايه؟ التراكيه تتزق، كل ما العين ياخد نفس التراكيه تتزق، فلاقي حاجه ايه؟ بتخبط في ايدي من ورا كده، اللي هي اسمها ايه؟ اسمها كامبلز ساين. يعني كامبلز ساين دكتور لو سأل سؤال كده ايه هي كامبلز ساين؟ تقول له ايه؟ لو اللي هو التراكيه هتتسحب ايه؟ تحت ايدي كده، اللي هو descend للتراكيه during inspiration. ده كده لو السؤال اكزامين التراكيه. طب في سؤال كمان مش سهل قوي يعني، اللي هو اكزامين الميدياستاين، بس تكون عارف انت تعمل اكزامين التراكيه اللي هو الانسبكشن والبوبيشن اللي هو مكانها وطولها وطق. وتاني حاجه اكزامين الايبكس، اللي هو الايبكس دي اللي هي بتدل على الهارت، اللي هي بتدل على الهارت. ده كده بالنسبه لي اكزامينيشن للتراكيه. تاني حاجه معانا التندرنس. هفحصها ازاي؟ فاكرين القاعده اللي احنا قلناها في الاول؟ اساسيات فحص الشيست، فحصه من قدام ومن الجنب ومن ورا، والمقارنه يمين وشمال، والاريا اللي احنا قلنا عليها. هنمر بنفس الحكايه على في التندرنس، هنمر على الاريا اللي احنا قلنا عليها كلها، قدام من الجنب ومن ورا، بس عيني على وش العين. يبقى احط ايدي، وهنعرف نحط ايدينا دلوقتي ازاي. احط ايدي على الاماكن دي كلها واقول لعين عيني ايه؟ عيني على وش العين.
طيب تي في اف نفس التندرنس بالظبط، بس وقتها هقول للعيان قول 4 مش احنا قلنا تي في اف اللي هي بالبول فايبريشن، يعني لازم العيان يعمل فايبريشن اللي هي الفايبريشن اللي هو ايه؟ قول 4. طيب البالبول برونكاي مع الرب نفس الحكايه، هنمر الاماكن دي كلها، بس اقول للعيان ايه؟ خد نفس جامد وخرجه. يبقى خد نفس جامد وخرج، يبقى معنى كده ايه؟ تندرنس والتي في اف والبالبول برونكاي الثلاثه دول زي بعض، بس الفكره تندرنس عيني على وش العيان، التي في اف قول 4، الرونكاي خد نفس جامد وخرج. نيجي بقى هنعرف هنحط ايدينا ازاي. انا عندي عشان قلت لكم هنا قدام عندي ميموري وسوبرا ميموري وانفرا ميموري. احط ايدي بقى ازاي؟ اول حاجه بالنسبه لي السوبرا ميموري، بص الدكتور حاطط ايده ازاي؟ حاطط ايده كده اوبليك كده، نفس الحكايه، او زي ما هعمل الناحيه اليمين هعمل اخدها الناحيه الشمال كده، يبقى احط ايدي كده، ما اعملش كده، لا ايدي كده، اعوج ايدي كده. طيب بالنسبه للميموري ايدي بقت هوريزونتال كده عليها، ايدي كده على الناحيه الثانيه كده. طيب الانفرا ميموري ايدي كده اهي، المفروض اوبليك ايه؟ اوبليك شويه لتحت كده، واروح عامله ايدي الناحيه الثانيه. ده كده بالنسبه لي قدام. الجنب المفروض تكون ايه؟ هوريزونتال. الجنب بحط العين ايدي ابر اكسلري يمين وشمال، ولور اكسلري يمين وشمال. طيب من ورا بقى عندي السكابولا اهي، قدام سوبرا سكابولا ايدي كده اهي الناحيه الثانيه. طب انتر سكابولا ايدي بقى تكون فين؟ ايدي فيرتيكال كده واقفه. والانفرا سكابولار ايدي فين؟ ايدي لتحت. دايركشن كده انفرا سكابولار، واعمل ايدي الناحيه الثانيه كده. خلاص؟ يبقى نعرف بس نحط ايدينا على الاماكن فين، واحط ايدي ازاي، الاتجاه اهم حاجه. يبقى من قدام سوبرا ميموري، ميموري انفرا ميموري، وبعد كده ابر اكسلري ولور اكسلري، وبعد كده اعادل العيان وافحص من ورا. طيب بس الفكره بقى انا هفحصه ازاي؟ يعني انا دخلت على العيان قدامي، الدكتور قال لي بلبط الشيست، اروح عامله اول حاجه ايه؟ التراكيه. اقول للعين ايه؟ بعد اذنك اقعد هفحص التراكيه. وبعد كده اعمل ايه؟ الف اول لفه من قدام والجنب عيني على وشه، بعد كده الف اللفه الثانيه وانا اقول له قول 4، بعد كده اللفه اللي بعدها واقول له خد نفس وخرجه من قدام والجنب، واروح بعد كده ايه؟ طب اتفضل اقعد، وافحص كله الثلاثه دول كمان من ورا. بس كمان هناخد معاه الاكسبانجن دلوقتي، هنفحص الثلاثه دول والاكسبانجن وبعد كده اقعده. نخش بعد كده على الاكسبانجن. الفكره بتاعتي ان انا لما اخلي العيان ياخد نفس، الاحظ احط ايدي على الشيست والاحظ حركه ايدي مع النفس، يعني الشيست المفروض يتحرك. اول حاجه من قدام هفحصها بالسوبرا ميموري وانفرا ميموري، سوبرا وانفرا. بس الاول حاجه السوبرا ميموري اعمل ايدي ازاي؟ بصوا الدكتور حاطط ايده ازاي؟ هحط ايدي على السوبرا ميموري، ايدي تكون فيرتيكال كده، والتو صم بعيد عن بعض، بعيد عن بعض. اقول للعيان خد نفس. لو الشيست فري للموبايل ابص الاقي ايدي بتطلع وتنزل مع النفس. لو في ليميتيشن خلاص مفيش اي حاجه. طيب بالنسبه للانفرا ميموري بقى، انفرا ميموري هاخد فولد من السكين واحوط الانفرا ميموري كلها، احوط شيست العين دي كله، واقول للعيان خد نفس. لو فري للموبايل ابص الاقي ايه؟ التو فولد دول بعدوا عن بعض، يبقى اخد تو فولد من السكين، خد نفس، وابص الاحظ ايه؟ اللي الشيست فري للموبايل. ده كده بالنسبه لقدام سوبرا ميموري وانفرا ميموري. طيب من ورا اعادل العيان وافحص انفرا سكابولار بس، نفس الحكايه انفرا ميموري انفرا سكابولار. اخد فولد من السكين اهو، بصوا لاحظوا هنا خد فولد من السكين، اول ما العيان خد نفس بصوا التو فولد بعيد عن بعض ازاي، خلاص السكين خد من وضعه الطبيعي. نفس الحكايه هنا بالنسبه للانفرا سكابولار. يبقى خلاص ده كده بالنسبه لي البالبيشن للشيست. حطوا في بالكم كده، دخلت بالبيشت الشيست، العيان اقعد افحص بعد اذنك، يعني اقعد اتفضل اقعد، تفحص التراكيه، بعد كده ينام، تلف الاربع لفات كلها، تندرنس التي في اف والتزييق او التمدد من قدام ومن الجنب، طبعا مفيش جنب من الاكسبانشن. بعد كده تقعده وتفحص ايه؟ من ورا كل حاجه. بس ما تنساش اهم حاجه تفحص الباك، عشان لو خايف يعني ان الدكتور يفكر انت هتفحص من قدام والجنب وتنسى الباك، لا قول له بعد اذنك يا دكتور انا هفحصه الاول، هفحص كله من قدام والجنب وبعد كده ابقى اقعد وافحص من ورا، بحيث تبقى مطمن، بحيث حتى لو نسيت في الاخر انت كده كده معرف الدكتور اللي هو يا دكتور انا هفحص برده من ورا. والبالسيشن طبعا انتوا كده خدتوها زي ما خدتوا في الكارديو، تفحصوا ازاي الايبكس ازاي والبيكسر البالسيشن ازاي. ده كده بالنسبه للبالبيشن، السكيما بتاعتنا الخمسه تي والبالسيشن. نطبق بقى على الحالات بتاعتنا. اول حاله معانا هي حاله سي او بي دي. حاله سي او بي دي اللي هو ايه؟ كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. معاها هي عندها ايه؟ عندها اوبستراكتيف للايرواي. طيب اول حاجه التراكيه في حاله سي او بي دي هتكون ايه؟ سنترال. طيب التندرنس هيفيدك تكون في تندرنس؟ لا نو تندرنس. طب التي في اف حاله سي او بي دي
طبيعي، يعني مش طبيعي في حاله COPD المفروض يكون قليل، بس انا ما عنديش ناحيه بحيث اقارنها بالناحيه الثانيه، لان عندي الناحيتين زي بعض، ناحيتين قليلين بس زي بعض، يبقى ايه سيمتريكال بايلاترال، ما عنديش ناحيه اعلى من الثانيه بحيث اقارن ناحيتين ببعض، يبقى التي في اف ايه سيمتريكال بايلاترال، الاثنين زي بعض بس الاثنين قليلين. البالبابل رونكاي والرب نو بالبابل رونكاي نو بالبابل رب. طيب الاكسبانجن بايلاترال ليميتد، الاثنين خد نفس، العين مش عارف ياخد نفس، الشيست مش فريلي موبايل مع الانسبيريشن، يبقى في ليميتد اكسبانشن في الناحيتين بايلاترال سيمتريكال. طيب الايبكس طبعا احنا قلنا ايه ابسنت ايبكس في حاله COPD بسبب الانفيزيما، الايبكس ماسكت باي انفيزيما. طيب الجستريك بالسيشن على حسب في كور بالمونال ولا لا، انا كاتبه هنا بالبابل، بمعنى كده لو الحاله دي كان فيها ايه؟ كان فيها كور بالمونال. لو انت قبل ما تدخل على الحاله، قبل ما تدخل الامتحان، في حاله واقفه قاعده بره قبل الامتحان، انت عندك كور بالمونال ولا لا؟ هيقول لك عندي، خلاص يبقى انت اعرف داخل الامتحان كده انت عارف اللي هتلاقي عنده الجستريك بالسيشن. ده كده بالنسبه لحاله COPD. طب حاله فايبروزيس بقى على حسب هل هي رايت ولا ليفت. اول حاجه التراكيه شيفتد سواء رايت او سواء ناحيه الليفت. طب التندرنس مفيش تندرنس. تي في اف احنا قلنا ايه؟ الكولابس يعامل معامله الفايبروزيس، فاكرين تي في اف بيعلى الصوت بيعلى في 3 سي، كولابس ويز بيتنت برونكس، والكولابس يعامل معامله الفايبروزيس. يبقى لو الفايبروزيس كان بيتنت برونكس يبقى التي في اف هيحصل له ايه؟ انكريز سواء رايت او ناحيه الليفت. طيب البالبابل برونكاي والرب مفيش. اكسبانشن هنا ليميتد على حسب هو رايت ولا حسب هي ليفت. طيب بالنسبه للايبكس بقى الكلام ده كارديو بس هنراجعه تاني في الشيست. لو الفايبروسيس ناحيه الرايت، هيشد الايبكس، يبقى الايبكس شيفتت ايه؟ شيفتت ام، يعني شيفتت يعني رايت. او في ناحيه ثانيه كده، في حاجه كده ليفل ادفانسد شويه، ان هو يكون امبالبابل ايبكس، يعني ايبكس ابسنت، اللي هو ازاي؟ الناحيه دي رايت دي حصل لها فايبروسيس، الناحيه الثانيه حصل لها كومبنساتوري انفيزيما، فلما حصل الناحيه الثانيه كومبنساتوري انفيزيما احط ايدي على احس الايبكس مش هحسها، يعني لو كان في كومبنساتوري انفيزيما هتبقى ابسنت ايبكس. طيب لو كان بالنسبه للفايبروس ناحيه الليفت، الايبكس هتبقى ايه؟ شيفتد اوت، اللي هي شيفتد تو ذا ليفت. الجاستريك بالسيشن برضه نفس الحكايه، ايه على حسب نو يبقى مفيش كورب بالمونري، يبقى الفايبروزيس كل الفكره نشوف ايه هي، هل هو رايت ولا هو ليفت. ده كده بالنسبه للبالبيشن. بس نرجع بعض الاسئله. السؤال الكبير خالص الدكتور يقول لك بالبيت الشيست، تاني حاجه الدكتور يقول لك اكزامين التراكيه، سؤال لوحده خالص. تعمل ايه؟ هتعمل اول حاجه انسبكشن وبعد كده البالبيشن اللي هو مكانها اللي هو شوف سنتر ولا لا، طولها اللي هي كيركوسترنال ديستانس، وطق اللي هو تحط ايدك ايه؟ تحط ايدك تشوف فيه كامبرز ساين ولا لا. وثالث سؤال مديستايرم، احنا قلنا ايه؟ الايبكس والتراكيه، وبعد كده بالبابل برونكاي وبالبابل رب. هتفرق ما بينهم ازاي؟ الفاصل بالبابل برونكاي دي شيست، والبريكارديال رب، البريكارديال رب ديت كارديو. الفاصل بين الشيست والكارديو اكتم نفسك، لو ما العين يكتم نفسه لو حسيتها تحت ايدك ده كده معناها ايه؟ دي كده جايه من الهارت، يبقى بريكارديال رب. يبقى هنعمل ايه العيان ايه؟ هنقول له اكتم نفسك، لو حسيتها يبقى دي بريكارديال رب، لو ما حسيتهاش يبقى دي كانت ايه؟ دي كانت بالبابل برونكاي. طيب التي في اف بقى هيزيد امتى؟ احنا قلنا الصوت بيعلى في 3 سي، بس بجمع لكم بس الاسئله في الاخر. ده كده بالنسبه للبالبيشن. نخش بقى على الاوسكالتيشن. بسم الله. احنا في الاول في البالبيشن انا قلت لكم الاول النظري وبعد كده شرحنا التكنيك في الاخر. الاوسكالتيشن بقى هناخد التكنيك الاول. ادي الاوسكالتيشن، معانا السماعه، هنسمع بايه؟ بالكون ولا الديافراجم؟ ايه الاحسن؟ الاحسن ان اسمع بالكون. ليه؟ لان الكون بيسمع منه الاصوات لو بيتشت، واصوات الشيست بتبقى لو بيتشت. تاني حاجه لو ما يحصل عين ياخد ديب انسبيريشن، ياخد انسبيريشن عموما، يعني لو كان في هير على الشيست مع الاسترتش للسكين فالهير ده هيحك مع الديافراجم، فعشان كده الكون هو الافضل. بس الطبيعي في الممارسه العمليه بنسمع بايه؟ بنسمع بالديافراجم، هو ده اللي هتسمعه في الامتحان وده اللي هنسمعه في حاجه. يبقى احنا هنسمع بايه؟ هنسمع بالديافراجم. بس انهي الاحسن؟ الاحسن هو الكون. دي كده معلومه نظريه، لكن هنستخدم في حياتنا العمليه ايه؟ اللي هو بالديافراجم. يبقى احنا كده فتحنا السماعه، اكدنا السماعه مفتوح على الديافراجم وهنبدا نسمع. هنحط بقى السماعه على ايه؟ هنحطها على الإبر اللي احنا خدناها في الاول، من قدام ومن الجنب ومن ورا، وبالمقارنه يمين وشمال. قدام ومن الجنب ومن ورا ومقارنه يمين وشمال. طيب ده كده احنا عرفنا هنحط السماعه فين. طب هنلف بقى ازاي بقى؟ هنحط نسمع ازاي؟ اول حاجه عندي شرطين، هلف على الشيست كله مرتين. اول مره اقول للعيان ايه؟ خد نفس جامد من بقك وخرجه، خد نفس جامد
ومن بقك وخرج. وعشان فعلا يعني مهم في حياتك العمليه عشان تعرف تسمع شيست كويس سواء في الامتحان او حياتك العمليه، لازم العيان يكون واخد ديب انسبيريشن ويكون فاتح من بقه. ليه؟ ديب انسبيريشن عشان الهواء دخل كويس وتعرف تسمع. هواء دخل ديب انسبيريشن ومن بقه بحيث انها تتفادى ان يكون في نزل اوبستراكشن. يبقى خد نفس جامد من بقك وخرجه، وفي النص يخليه يكح. ليه؟ سواء سمعت صوت ما سمعتش، انت كده كده هتخلي العين يكح كانك سمعت صوت عشان تشوف الصوت ده بيتغير مع الكح ولا لا. يبقى اول حاجه خد نفس جامد من بقك وخرجه، نفس وخرجه، طب كح، نفس وخرجه، نفس وخرجه، وهكذا. بس في النص كل شويه كده تخليه يكح على كانك سمعت صوت، فبتشوف الصوت ده بيتغير مع الكح ولا لا، او انت فعلا بالفعل سمعت وعاوز تشوف هيتغير ولا لا. بعدين بقى ما تبقى دكتور يعني مش في الامتحان وتيجي تسمع الشيست بتاع العيان، فخد نفس جامد وتخليه يكح. بعد كده لف لفه كمان تقول له قول 4 4، قول 4 4. يبقى اول حاجه خد نفس جامد من بقك وخرجه، بعد كده تلف كله قول 4 4. بس ازاي؟ اول حاجه دخلت العيان نايم، الدكتور قال لك اسفلتيت الشيست، تلف تلف اللفتين من قدام، خد نفس وخرجه، نفس وخرجه، طب كح، نفس وخرجه، نفس وخرجه، نفس وخرجه، نفس وخرجه، وهكذا. نفس وخرجه، نفس وخرجه، نفس وخرجه، طب كح. بعد كده تروح، وبعد كده اللفه الثانيه دي اول لفه وهو قاعد، بعد كده اللفه الثانيه قول 4 4 من قدام ومن الجنب، 4 4 4 4 4 4 ومن قدام. بعد كده تقعده تلف اللفتين، نفس وخرجه، نفس وخرجه، نفس وخرجه، نفس وخرجه، طب كح، نفس قول 4 4 4 4 4 4 4 4. طب من قدام هتحط السماعه فين؟ يعني كاني في الميد كرافيكرال لاين كده، ميد كرافيكرال لاين، من الجنب في الميد اكسلري لاين. طب من ورا عايز سوبر سكابولار هنا، بعد كده انتر سكابولار هنا، انفرا سكابولار تحت تحت هنا كده. ده كده بالنسبه هنسمع ازاي. يبقى اول حاجه العين وهو نايم هتلف اللفتين من قدام من الجنب، خد نفس وخرجه وقول 4 4. بعد كده تقعده، خد نفس وخرجه وكح وقول 4 4. ده كده بالنسبه لفتين قدام، لفتين من ورا. خش بقى على النظري بتاعنا. احنا هنسمع احنا عرفنا هنسمع ازاي والتكنيك وكل حاجه. ده كده بالنسبه لي الاسكالتيشن لو السؤال كان عندي. طيب ندخل بقى في النظري بتاعنا. هنسمع انا كاني مثلا بتكلم في مايك، صوتي ده هو البريس ساوند، صوت دخول الهواء وخروج، هواء دخل جوه المايك وخرج، هواء دخل جوه الالفيولاي وخرج، صوت دخول الهواء وخروج. طيب فرضا ان المايك ده فيه مشكله، فيه خروشه اثرت على الصوت بتاعي، يبقى الالفيولاي دي فيها مشكله هي اللي اثرت على الصوت، يبقى صوتي هو البريس ساوندز. الخروشه دي اسمها اسمها ادفنتيشيوس ساوندز. يبقى صوتي بريس ساوندز والخروشه ادفنتيشيوس ساوندز. يبقى عندي عندي بريس ساوندز وادفنتيشيوس ساوندز. هناخد نوع كل حاجه فيها دلوقتي. بس هل لما احط السماعه هسمع على كل الناس زي بعض نفس الانتنسيتي؟ يعني لو سمعت على شخص سن زي ما هسمع على شخص وبيس؟ اكيد لا، اكيد هيختلف. الشخص السن هسمع عليه الصوت هيبقى واضح اكتر. يبقى معنى كده الانتنسيتي هتتاثر، هتقل لو كان معايا اوبيس، لو كان في اي بارير مثلا كان الستيك ماسل، او لو كان في بارير زي بلورال فيوجن، او لو كان عين اصلا عنده فايبروزس. بس فايبروزس بقى اللي هي البرونكاي بتاعته مقفوله، معنى كده ان مفيش هواء داخل، يبقى ديمنشد اير انتري، يبقى الانتنسيتي هتتاثر. خلاص، ده كده معلومه كده ان مش هسمع على الناس كلها زي بعض. نخش اول حاجه معانا هي البريس ساوندز. عندنا منها عندنا منها 3 انواع. انا قلت البريس ساوندز اللي هو صوت دخول الهواء وخروج. 3 انواع. اول حاجه فيزيكولار، ثاني حاجه فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن، ثالث نوع برونكيال بريس. اول نوع فيزيكولار. فيزيكولار من اسمه، فيزيكولار اللي هو الفيولار من اسمه كده، الفيولاي، هواء دخل جوه الالفيولاي وخرج. ده الصوت النورمال بتاعنا كلنا، هواء دخل جوه الالفيولاي وخرج. بس الطبيعي الانسبيريشن اكتر ولا الاكسبيريشن؟ الانسبيريشن انه اكتف بروسيس، لكن الاكسبيريشن بس بيعتمد على اللنج تند تو كولابس، اللنج عايزه تقفل على بعضها. معنى كده الانسبيريشن هو اطول من الاكسبيريشن. طب لو الاكسبيريشن ده طول معايا قوي بقى اسمه بقى اسمه فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن. الاكسبيريشن بقى طويل قوي. ايه الفكره؟ انا عندي اهوت في ايروي، خد نفس الايروي بيوسع، طب خرج نفس الايروي هيضيق. طب اصلا في حاله سي او دي او اوبستراكتيف ايروي ديزيز الايروي اصلا ضيق في برونكوس بس، يبقى ما يخرج العين دي يخرج نفس دي فور دي فيحصل برولونجد اكسبيريشن. الاكسبيريشن يطول معايا. يبقى فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن مع حاله مع حاله سي او دي اللي هي الحاله بتاعتنا النهارده. طيب برونكيال بريسنج بقى، برونكيال بريسنج من اسمه هواء دخل جوه البرونكاي وخرج. بس الفكره بتاعته انتوا عارفين هتسمعوا البرونكيال بريسنج ده فين؟ على التراكيه. هات السماعه كده حطها على التراكيه، خد نفس
هتسمع صوت كده واضح قوي، صوت هولو كده، هو ده صوت البرونكيال بريس. يبقى نورمال هسمعه على التراكيه. لا نورمال بقى انا قلت صوت قوي هولو كده، صوت عالي. فاكرين ما قلت لكم في TVF الصوت بيعلى في 3 سي؟ هم نفس ال 3 سي هنا بس هنقسمناهم شويه. يبقى الصوت بيعلى في 3 سي اللي هو ايه؟ احنا دلوقتي في البرونكيال بريس في الاوسكالتيشن. اوسكالتيشن لما تحط السماعه على التراكيه تبص تلاقي ايه؟ الصوت عالي. معنى كده البرونكيال بريس الصوت العالي ده فين؟ قسمناه 3 حاجات: تيوبولار وكافيرنس وامفوريك. تيوبولار، كافيرنس، امفوريك. تيوبولار اللي هو حاله ايه؟ حاله كونسوليديشن او كولابس او فايبروزيس ويز بيتنت برونكاي. هواء دخل على حاجه صلبه وخرج، اللي هو ايه؟ كاني ادي كونسوليديشن كولابس اي حاجه يعني الفولاي ايه مقفله كده على بعضها، هواء دخل جوه البرونكاي وخرج، بقى اسمه ايه؟ تيوبولار، كانه تيوب برونكيال بريس. طب تاني حاجه كافيرنس اللي هو كافيتي، هواء دخل جوه كافيتي فبقى ايه؟ فده مكبر للصوت. تالت حاجة أنفوريك، زي إيه؟ زي أوبن نيوموثوركس أو تنشن نيوموثوركس، اللي هو الهواء دخل من فتحة صغيرة على مساحة كبيرة. أوبن نيوموثوركس أو تنشن نيوموثوركس، فتحة صغيرة على مساحة كبيرة اللي هي بلوري. أوبن نيوموثوركس أو تنشن نيوموثوركس ده أنفوريك. يبقى البرونكيال بريسنج إيه؟ 3 أنواع: فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن حالة COPD، وبرونكيال بريسنج اللي هو كان حالة إيه؟ حالة فايبروس. حالة برونكيال بريسنج 3 أنواع: تيوبولار، كافيرنس، وأنفوريك. ده كده انواع ايه؟ انواع البريس ساوندز. كده خلصنا البريس ساوندز. نخش بقى على الادفنتيشيوس ساوندز. الادفنتيشيوس ساوندز عندنا برضو 3 انواع. اول حاجه اللي هي الويزي اللي احنا قلناها ايه في الTVF بالبابل ايه؟ برونكاي. يبقى الويزي دي اللي هي ايه؟ اللي هي رونكاي بالبابل اللي هي ويزي اللي هي رونكاي. تاني حاجه كريبيتيشن واسمها التاني كراكلس. وبعد كده الرب بلورال رب. خلاص؟ يبقى ويزي وكريبيتيشن ورب. كل حاجه من الثلاث اصوات دول انا عاوز اعرف ايه الفكره بتاعتهم واسمعهم مع حالات ايه وهعلق عليها. هعلق على ايه؟ اللي هي في سكينه ساكت اس سب تايب، ايه اريا، سي كف، تي تايم. اول حاجه سب تايب، عاوز اعرف نوع الصوت ده ايه اريا، انا سمعت الصوت ده فين. سي كف، الصوت ده بيتغير مع الكحه ولا لا. تي تايمنج، الصوت ده اسمعه امتى، مع الانسبيريشن ولا مع الاكسبيريشن. ده كده بالنسبه للثلاث اصوات دول، اعرف ايه الفكره بتاعتهم، اسمعهم مع حالات ايه واعلق عليهم. ناخد كل نوع بقى بالتفصيل. اول نوع معانا هو الصوت الويزي. الويزي اللي هو احنا قلنا يعني ايه؟ رونكاي. الفكره بتاعته ايه؟ فكره الصفار اللي هو نار ايرواي، هواء دخل في ايرواي ضيق، هواء دخل من ايرواي ضيق. طيب ده كده الفكره بتاعتها. طيب هسمعها بقى نعلق على الحالات بتاعتنا اللي هي ايه؟ ساكت اس سب تايب. نوع الويزي دي ايه؟ هسمعها فين؟ هتغير مع الكحه ولا لا؟ وهسمعها على الانسبيريشن ولا الاكسبيريشن. ناخد اول حاجه انواعها ايه؟ انواع الويزي ايه؟ انواعها سونورس وسيبرات. نفهم كده مع بعض براحه. انا قلت الفكره بتاع الويزي ايه؟ فكره الصفاره. خلاص تعالى نعرف انواعها بقى. فرضا ان معايا صفاره في النص، في الصفاره كده يعني الصوت بتاعها كان تخين، انما الصفاره الثانيه كان الصوت بتاعها رفيع. جيت ابص في الصفاره هنا لقيت الايروي يعني مكان جواها ايه؟ مكان جواها ضيق بس مش ضيق قوي، حاجه بسيطه، عشان كده طلعت لي الصوت التخين ده. انما الصفاره دي المكان جواها كان ضيق قوي فطلعت لي الصوت رفيع قوي. يبقى في النص يبقى ايه؟ نيجي نطبق الكلام ده على اللونج بتاعتنا. في النص ده كان ايه؟ الايروي كان ضيق بس فطلع لي الصوت التخين ده، انما في الجنب الايروي كان ضيق قوي فطلع لي الصوت ايه؟ الصوت الرفيع ده. يبقى عندي حاجتين: صوت تخين المكان جوه ضيق بس، انما الصوت الرفيع قوي ده كان مكان جوه ضيق قوي. الكلام ده على اللونج بتاعتنا. عندي في النص ايه؟ لارج برونكاي، انما في الجنب سمول برونكيول. يبقى ايه؟ لارج برونكيول وسمول برونكيول. في النص لارج برونكيول. نيجي اول حاجه نضيق الايروي ده. عندي ايه؟ عندي لارج برونكيول، ما ضيقها يبقى الصوت ايه؟ الصوت يعني تخين شويه، يعني صوت الصوت ويزي بس تخين. انما بالنسبه لي السمول برونكيول اضيقها تعمل لي ايه؟ تعمل الصوت رفيع. نعرف كل حاجه منهم مع حاله ايه. بس نرجع بقى للهيستولوجي والباثولوجي بتاع اللونج بتاعنا. انا عندي اللارج برونكيول دي كهيستولوجي بتاعها كان جواها ايه؟ طبقه الميكوزا فيها هي القلب. يبقى اللارج برونكيول دي بتحدد اكتر بايه؟ بطبقه ميكوزا. نيجي نضيق الايروي ده، نضيق الايروي نحسب لها ميكوزا الهايبرتروفي. ميكوزا الهايبرتروفي كان الباثولوجي بتاع حاله ايه؟ بتاع حاله كرونيك برونكايتس. يبقى في النص اللي هي لارج برونكيول، اللي هي لارج برونكيول عمل لها ميكوزا الهايبرتروفي، كان الباثولوجي بتاع حاله ايه؟ بتاع حاله كرونيك برونكايتس. طيب نيجي ليه جنب اللي هي البريفري. البريفري كان ايه؟ فيها ايه؟ فيها سمول برونكيول. البرونكيول كهيستولوجي بتاعها ايه؟ طبقه المصل فيها هي الاغلب.
يبقى نيجي نضيقها نعمل لها ايه؟ نعمل لها ماسل سباز اللي هي برونكو سباز. برونكو سباز كان باثولوجي بتاع حاله ايه؟ برونكيال ازمه. يبقى في الجنب اللي هي في البريفري لو بيبقى رفيع قوي نعمل لها عندها ميكوزا، عندها ماسل سباز اللي هي برونكو سباز، باثولوجي بتاع حاله برونكيال ازمه. ده كده بس للتوضيح، بس نجمعها في الكلمتين اللي احنا عايزين نعرفهم. اللي في النص ده سونورس، النص ده صوت تخين ده اسمه ايه؟ سونورس. في الجنب الصوت ده اسمه ايه؟ سيبيلانت. يبقى في النص سونورس، في الجنب سيبيلانت. في النص ده كان ايه؟ اللي هي اللارج برونكيت دي ايه؟ كانت عملناها ضيقناها بقى باثولوجي بتاع حاله ايه؟ كرونيك برونكايتس. انها في الجنب كانت باثولوجي بتاع حاله ايه؟ برونكيال ازمه. يبقى في النص سونورس، بصوا نص سونورس، انها في الجنب في البريفري سيبيلانت بتاع برونكيال ازمه. ده كده نوعين، سونورس وسيبيلانت. طيب في عندنا حاجه بقى اللي هي بوليفونيك اللي هو الصوت التخين والصوت الرفيع، سونورس وسيبيلانت. ده كان باثولوجي بتاع حاله ايه؟ بتاع حاله سي او بي دي. الباثولوجي بتاع حاله سي او بي دي، سيره السي او بي دي معاها ايه؟ معاها برونكوسبازم ومعاها برونكوسبازم وكمان معاها ميكوزال هايبرتروفي الاثنين. يبقى سي او بي دي معاها برونكوسبازم ومعاها ميكوزال هايبرتروفي. يبقى هنسمع ايه؟ هنسمع بوليفونيك. يبقى انواع الفيزي باختصار 3 انواع، سيبيلانت وسونورس وبوليفونيك. سونورس اللي في النص مع حاله كرونيك برونكايتس، سيبيلانت اللي في البريفري مع حاله برونكيال ازمه، وبوليفونيك مع حاله سي او بي دي. هنسمعها جنرالايز في الشيست كله. ده كده اول حاجه، اول اس هي السبتايب. ناخد بقى هنسمعها فين؟ انا قلت لسه قايله حاله سي او بي دي فين؟ هسمعها فين؟ بوليفونيك هسمعها في الشيست كله. يبقى جنرالايز مع حاله سي او بي دي، او لوكالايز لو كان في تيومر في حته معينه او في سكريشن في حته معينه، لوكالايز في الحته دي بس. دي اس ايه بعد كده سي كاف. هل الصوت ده هيتغير مع الكحه ولا لا؟ الصوت ده هيتغير مع الكحه امتى؟ لو كان في سكريشن كح، السكريشن دي تطرد فخلاص الصوت ده يتغير. يبقى الصوت ده هيتغير لو كان في سكريشن. طب لو كان السبب بقى اللي هو برونكوسبازم، هل الصوت هيتغير؟ لا. يبقى نوت تشينجت مع ايه؟ مع حاله برونكوسبازم. ايه الفكره؟ ما اصلا الايروي نفسه هو المشكله في الايروي نفسه، في الوول نفسها. يبقى الكح مش هيحصل اي تغيير، انما السكريشن هتطرد على طول. طب التايمنج بقى، التايمنج طبيعي كده نسمعه فين؟ بالنسبه للسي او بي، بالنسبه لحاله الويزي ده مع ايه؟ مع نور ايروي ضيق. يبقى نسمعه مع ايه؟ نسمعه مينلي مع الاكسبيراتور، لاني اصلا مع الاكسبيريشن الايروي بيضيق اكتر، فاسمعها ايه؟ اسمها مينلي اكسبيراتور. يبقى الويزي مينلي اكسبيراتور. ده كده بالنسبه للكومنت بتاعنا على ساكت. السب انواعها ايه؟ وهسمعها فين؟ وهتغير مع كحه ولا لا؟ والتايمنج هسمعها امتى؟ طيب كده احنا قلت الويزي ده مع حاله ايه؟ مع حاله سي او بي دي بالنسبه لحاله العمل بتاعنا. ناخد كده كذا سيناريو من حاله سي او بي دي عشان نعرف هنعلق ازاي في الامتحان. حاله سي او بي دي معاها ايه؟ معاها برونكوسباز وممكن تلاقي فيه سكريشن كمان. يبقى معاها برونكوسباز، دي حاجه اساسيه، سكريشن زائد او نص سكريشن. ناخد اول كيس معانا ان الحاله دي كانت مايلد برونكوسباز. يبقى هسمع الويزي امتى؟ اسمعها امتى؟ مع الاكسبيريشن. يبقى مين الاكسبيراتور؟ هل لما اخلي العين يكح الكحه دي الويزي دي هتتغير؟ لا. يبقى نوت تشينج ويز كاف. يبقى في حاله مايلد برونكوسباز هسمعها امتى؟ مين الاكسبيراتور؟ هل الصوت ده هيتغير مع الكحه؟ لا. يبقى نوت تشينج ويز كاف. طيب الحاله دي بقى لو كان سيفير برونكوسباز كان بدل ما كان الاير ضيق، خد الاير بيتاثر مع الاكسبيريشن، لكن دلوقتي لا، ما بقى السيفير برونكوسبازم الاير نفسه خد نفس مش عارف ياخد نفس، خرج نفس مش عارف يخرج، بقى الاير كله ضيق، لا عارف ياخد نفس ولا عارف يخرج نفسه. يبقى اسمعها ايه؟ اسمعها مع الانسبيريشن والاكسبيريشن. في صعوبه في الانسبيريشن وفي صعوبه في الاكسبيريشن. طب هل هيتغير مع الكحه؟ لا، لان الفكره ايه؟ انا قلت لكم الاير ضيق قوي، الانسبيريشن والاكسبيريشن بتاعي هتاثر، فمعنى كده ايه؟ هل هيتغير مع الكحه؟ لا. يبقى حاله ايه؟ حاله سيفير برونكوسباز هنسمعها ايه؟ هنسمعها مع الانسبيريشن والاكسبيريشن، لكن مش هتغير مع الكحه. طيب لو كان في سكريشن دي هتاثر لي على الانسبيريشن كمان. يبقى انا عندي الاير ضيق اثر لي على الاكسبيريشن، دلوقتي بقى في سكريشن عملت مع الانسبيريشن والاكسبيريشن. يبقى السكريشن هتلاقي عندي ويزي مع الانسبيريشن والاكسبيريشن. طب اخلي العيان يكح هتطرد السكريشن، فيتفضل لي ايه؟ هيتطرد السكريشن، يبقى يتغير الصوت يتغير مع الكح، ايا كان بقى يتفضل لي الاكسبيريشن بس. يبقى لو كان في سكريشن هيبقى عندي اكسبيراتور ويزي مخلي العيان يكح، هتطرد السكريشن دي، يبقى هيتاثر ايه؟ هيتاثر الصوت ده مع الكح. ماشي؟ يبقى انا عندي ايه؟ كذا سيناريو من حاله سي بي دي، هناخد منهم 3. اول حاجه لو كانت مايلد برونكوسباز من الاير ضيق، هيتاثر بايه؟ هيتاثر الاكسبيريشن بتاعي، اسمع صوت ويزي.
هل هيتغير مع الكحه؟ لا. طيب الايروي ده كان ضيق قوي، كان سيفير برونكوس باز، هيتاثر ايه؟ هيتاثر الانسبيريشن والاكسبيريشن. هل هيتغير مع الكحه؟ لا. طيب الايروي ده كان ضيق بس كمان كان فيه سكريشن، هيتاثر ايه؟ هيتاثر الانسبيريشن والاكسبيريشن. يعني هو الهواء داخل، هو داخل هسمع صوت ويزي بسبب السكريشن، وهو خارج هسمع صوت ويزي بسبب السكريشن وبسبب البرونكوس باز. طيب هيتاثر مع الكحه؟ ايوه، الكحه هتضطرب، السكريشن هتضطرب، فخل ايه؟ خد نفس، خلاص العين خد نفس، ما سمعش صوت ويزي، هو بيخرج نفس، لا سمعت صوت ويزي بسبب ايه؟ بسبب البرونكوس باز. وضحت؟ انا عملتها لكم في جدول بحيث الدنيا تبقى واضحه. ليه؟ علشان على حسب الحاله اللي هتدخل لكم، على حسب الحاله، هل الحاله دي عندها سكريشن ولا لا؟ هل الحاله دي مايلد برونكوس بازم ولا لا؟ الحاله دي سفير برونكوس بازم ولا لا؟ هتعرف ازاي؟ قبل ما تدخل امتحان اعرف الحاله بتاعتك دي. انت عندك ايه؟ قول له الكومنت بتاعك كده، هيقول لك انا عندي انسبيراتوري اكسبيراتوري ويزي نوت تشينج تو سكاف، بس اسمع الكلام وقول، خد قول كده في الامتحان. قال لك انسبيراتوري اكسبيراتوري ويزي ما بتتغير مع الكحه، معنى كده العيان ده ايه؟ العيان ده عارف ان هو عنده سكريشن على طول، يبقى معنى كده هيتغير مع الكحه. ماشي؟ يبقى انت عارف ايه الحاله دي بتاعتك، اسال الحاله قبل ما تدخل المعلومه ديت، الجدول ده كان لنفسك، تعرف الحاله دي هل هتسمع عندها انسبيراتوري امتى واكسبيراتوري امتى والاثنين مع بعض امتى، وهتغير مع الكحه ولا لا امتى برضه. لكن انت اول ما تدخل الامتحان اعرف الحاله بتاعتك، انت الكومنت بتاعك ايه؟ هيقول لك انسبيراتوري اكسبيراتوري ويزي نوت تشينج تو سكاف، بس اعرف الحاله دي بتاعتك سيفير وادخل قول كده بالظبط في الامتحان. ماشي؟ نخش بقى على نقول كده الكومنت في الامتحان. الدكتور قال لك اسبالتيت الشيست، خدت عملت اسبالتيشن، روح بقى قول الكومنت بتاعك. الكومنت بتاعك اتعلق على حاجتين، اول حاجه البريس ساوندز وادفنتيشس ساوندز. بريس ساوندز النوع بتاعنا ايه؟ النوع احنا قلنا ايه؟ فيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن. طب ادفنتيشس ساوندز اللي هو كان ايه؟ اللي هو كان الويز نعلى كده، نوعها ايه؟ نوعها بوليفونيك. هنسمعها فين؟ هنسمعها جنرالايزد في الشيست كله. هتغير مع الكحه ولا لا؟ وهنسمعها امتى؟ احنا قلنا على حسب. فرضا انا هطبق كله، الحاله بتاعتنا سيفير، حالات هتدخلوا في الامتحان مثلا حاله سيفير يبقى ايه؟ انسبيراتوري واكسبيراتوري نوت اتشينجد ويز كف. ماشي؟ مش هتاثر بالكحه. ادي جنرالايزد بوليفونيك برونكاي وكايليا ويزي اكسبيراتوري اند انسبيراتوري نوت اتشينجد ويز كف. خلاص الحاله بتاعتنا دي ايه؟ الحاله بتاعتنا سيفير نوت اتشينجد ويز كف. ده كده اول حاجه بتاعنا اللي هو ايه؟ اللي هو الويزي من نوع من ادفنتيشس ساوندز، عندنا 3 انواع، ويزي وكريبيتيشن وراب. اول نوع الويزي. نخش بقى على الكريبيتيشن. الكريبيتيشن اللي هي الكرابس. احنا قلنا كل نوع عايزين نعرف ايه الفكره فيها ومع حالات ايه عندنا بالنسبه للعملي والكومنت بتاعنا اللي هو ثابت. اول حاجه ايه الفكره بتاعت الكريبيتيشن؟ اير ان فلويد، هواء في ميه، دي كده الفكره الشائعه بتاعتنا. طب في فكره كمان اللي هو ايه؟ ديكريز اللونج الاستيستي. ديكريز اللونج الاستيستي زي حاله ايه؟ زي حاله فايبروزس وانترستيشال فايبروزس. اللي هو ازاي؟ انا عندي الالفيولاي عندها القدره انها تفتح وتقفل بسهوله، مع دخول الهواء تفتح وتقفل. طيب دلوقتي حاله فايبروزس، الالفيولاي دي بقت مليانه فايبرس تيشو، خد نفس الهواء يجي يدخل، الالفيولاي دي بقت مليانه فايبرس تيشو، الهواء يدخل يخبط فين؟ في الوول الريجيد دي اللي هي الفايبرس تيشو ده، فيحصل ايه؟ يحصل صوت الكراكلز ده. او تاني حاجه اللي هو انترستيشال فايبروزس، اللنج كويس، الالفيولاي كويس، بس الفكره حواليها ايه؟ حواليها انترستيشال فايبروزس. خد نفس، الالفيولاي عندها قدره اكسبانشن، مفيش فايبرس تيشو ولا حاجه، بس تيجي تحصل لها اكسبانشن تخبط في ايه؟ تخبط في انترستيشال فايبروزس اللي وراها، تخبط في الفايبرس تيشو فتعمل الصوت الكريبيتيشن ده. يبقى عندي اما ريجيد وول اللي هي زي حاله فايبروزس، الالفيولاي مليانه فايبرس تيشو، الهواء يدخل يخبط في الوول الريجيد ده، او انترستيشال فايبروزس اللي الالفيولاي كويسه نورمال بس حواليها فايبروزس، الهواء يدخل الالفيولاي يحصل لها اكسبانشن تخبط فين؟ تخبط في اللي وراها فتعمل صوت الكريبيتيشن ده. يبقى الكريبيتيشن حاجتين، اير ان فلويد دي الفكره الشائعه، تاني حاجه تكريز اللونج الاستيس زي حاله ايه؟ حاله فايبروزس اللي هي الحاله بتاعتنا، او انترستيشال فايبروزس. نعلق بقى على السكيما بتاعتنا ثابت. اول حاجه نوع الكريبيتيشن دي ايه؟ هنسمعها فين؟ هتغير مع الكحه ولا لا؟ وهنسمعها امتى؟ اول حاجه انواع الكريبيتيشن ايه؟ انواع الكريبيتيشن حاجتين، فاين وكورس. فاين وكورس. اول حاجه الفاين دي حاجه صوت خفيف، عارفين الفاين ده؟ عارفين الورقه اللي هي ورقه ايام الخريف كده، الورقه الناشفه دي فروكها كده، ده صوت الفاين. او في عيان في حالات كده تجيب لك السماعه تحطها على شعرها، صوت الهير ده، صوت الهير مع السماعه ده صوت الكريبيتيشن، فاين كريبيتيشن. انما الكورس دي حاجه بابلينج اللي هو صوت الكركره ده، او الصوت ده كده، الصوت ده كده صوت الكورس كريبيتيشن. يبقى فاين دي حاجه بسيطه خالص، فعشان كده هنسمعها في بدايه الامراض، ايرلي نيمونيا، ايرلي تي بي، او في حاله كمان اللي هي بايلاترال بيزال كريبيتيشن في حاله هارت فيلر.
طب الكورس دي حاجه بابلينج اسمعها في نهايه الامراض، ليت نيمونيا، ليت تي بي، او اكيوت بالمونري ايديما. اللنج كلها مليانه ميه، اكيوت بالمونري ايديما، فاسمع صوت كده بابلينج، ده صوت اللي هو فعلا اللي هو زي الكركره بتاع الشيشه بالظبط، صوت بابلينج خالص في حاله اكيوت بالمونري ايديما. يبقى الفاين مع حالات ايه؟ مع حالات النيمونيا، ال تي بي، او بايلاترال بيزال كريتيشن في حاله هارت فيلر. كورس كريتيشن، ليت نيمونيا، ليت تي بي، او حاله اكيوت بالمونري ايديما. اللنج كلها ميه. طب هسمعها امتى بقى؟ الفاين كريتيشن دي منها حاجه خفيفه بسمعها كده ايه في الاخر في نهايه الانسبيريشن. الكريتيشن هي انسبيراتوري بس الفكره بشوف هل اسمعها ايرلي انسبيراتوري ولا ليت اكسبيراتوري ولا ليت انسبيراتوري. يبقى الفاين اول ما العيان خد نفس انا مش سامع حاجه، لا بس هسمعها ايه في الاخر كده ليت انسبيراتوري. انما الكورس كريتيشن لا، ده اول ما العيان ياخد نفس هسمعها ايرلي انسبيراتوري. خد نفس تسمع صوت على طول ايه؟ صوت الكورس كريتيشن ده. يبقى الفاين حاجه خفيفه اسمعها فين؟ ليت انسبيراتوري. انما الكورس او معايا ناخد نفس ايرلي انسبيراتوري. ماشي، ده كده بالنسبه اول حاجه انواع الكريتيشن ايه؟ فاين وكورس. تاني حاجه اسمعها فين؟ اسمعها فين على حسب انا لسه قايله ايه؟ بايلاترال بيزال كريتيشن في حاله هارت فيلير، او لو كان في سكريشن، او لو كان حاله فايبروزيس مثلا اسمعها في منطقه معينه، سواء فايبروزيس ناحيه الرايت او ناحيه الليفت. بعد كده الكف هيتغير مع الكح ولا لا؟ لو كان في سكريشن الصوت ده هيتغير مع الكح، مفيش خلاص. لو الفكره في الفايبروزيس نفسها ريجيت ويل نفسها كح ولا اي حاجه هتتغير. انما لو كان في سكريشن هتطرد فالصوت يتغير. تالت حاجه التايمنج، ولسه قايلينه في الجدول. الفاين مع ايه؟ الفاين ليت انسبيراتوري. انما الكورس اسمعها امتى؟ اسمعها ايرلي انسبيراتوري. ده كده بالنسبه للكريبيتيشن. الكريبيتيشن عرفنا الفكره بتاعتها، ومع حاله ايه تخصنا في العملي؟ حاله فايبروزيس. هناخد الكومنت بتاعها دلوقتي. تالت اصوات معانا احنا دلوقتي في الادفنتيشن ستانس، اللي هو اول حاجه ايه؟ اول حاجه ويزي، تاني حاجه الكريبيتيشن، تالت حاجه الرب. الفكره بتاعتها ان احنا عندنا طبقتين بلوره بيحكوا في بعض فيعملوا صوت البروزي ده، صوت الرب ده اللي هو في حاله ايه؟ في حاله البروزي، فريكشن بين البرايتال بلوره والفيسرال بلوره. طيب عامل ايه بقى؟ خلي العيان ياخد نفس جامد قوي، ياخد نفس جامد، دي الانسبيريشن. فطبقه الفيسرال هتحك ايه؟ مع البرايتال، فتعمل صوت ايه؟ تعمل صوت يزيد الصوت ده، يزيد صوت الرب. طيب اضغط بالسماعه لبره، اضغط بالسماعه، جيب البرايتال على الفيسرال كانك بتزق البرايتال على الفيسرال فيزيد صوت الرب ده. ده كان هنخلي العين يكح. هل هيحصل تغيير؟ لا. يبقى الرب هيزيد امتى؟ هيزيد لما العين ياخد نفس. طيب او ايه كمان؟ او لما تضغط بالسماعه من بره. لكن هل هيتغير مع الكح؟ لا. ده كده الرب، معلومتين بس بسيطه خالص، لكن اهم حاجه فيهم اللي هو ايه؟ الويزي والكريبيتيشن. نعلق بقى على حاله الفايبروزيس بتاعتنا. احنا قلنا حاله الفايبروزيس هنسمع ايه؟ هنسمع كريبيتيشن بالنسبه للادفنتيشن ساونز. بس ككومنت دخلت على حاله الفايبروزيس انت هتعلق على حاجتين. اول حاجه هتعلق على البريس ساونز، وتاني حاجه هتشوف الادفنتيشن ساونز. البريس ساونز نوعها ايه؟ المفروض برونكيال بريسنج، ده لو كان شرط ايه؟ بيتنت برونكس. مش احنا قلنا الصوت بيعلى في 3 سي؟ كونسوليديشن. تاني حاجه ايه؟ قلنا كولابس او فايبروزيس، كولابس ويز بيتنت برونكس، والكولابس يعامل معامله الفايبروزيس. معنى كده لو كانت الحاله بتاعتك فايبروزيس ويز بيتنت برونكس المفروض تسمع ايه؟ المفروض تسمع عليها برونكيال بريسنج. بس ده لو كان الشورت ايه؟ بيتنت برونكاي. طب لو كان البرونكاي ديت نوت بيتنت، يعني خلاص البرونكاي دي مقفوله، او الاير انتري نفسه قليل داخل البريس ساوندز نفسه، انت مش عارف تسمع كويس. ليه؟ لان الاير انتري قليل. ده كده الحاله بتاعتنا. معظم الحالات يعني هتدخلوا، بس انتوا كده قبل ما تدخلوا على الحاله اعرفوا هي ايه. هل هنسمع عليه برونكيال بريسنج ولا هنقول ديمينيشد بريس ساوندز اللي هو ديمينيشد اير انتري؟ يبقى ايه؟ حاجتين على حسب بيتنت برونكاي ولا لا. لو بيتنت هتسمع ايه؟ هتسمع برونكيال بريسنج. بس معظم الحالات اللي دخلت لنا اللي هي كانت ايه؟ كانت ديمينيشد بريس ساوندز اللي هو ديكريز الاير انتري، سواء بقى الناحيه الرايت او الناحيه الليفت. بالنسبه للادفنتيشن ساوندز هنعلق ايه؟ ده كده ايه؟ اول حاجه اس نوعها ايه؟ نوعها كان فاين. سمعناها فين؟ على الناحيه الرايت او الناحيه الليفت. طيب هتغير مع الكحه ولا لا؟ او التايمنج ولا لا؟ الفاين احنا قلنا ايه؟ الفاين ده كان ايه؟ كان ليت انسبيراتوري. هيتغير مع الكحه؟ لا. الكريبيتيشن عشان سببها فايبروزيس، الوول نفسها هي ريجيت، مش هتتغير مع الكحه. يبقى نسمع ايه؟ فاين ليت انسبيراتوري كريبيتيشن نوت اتشينجد ويز كف. خلاص ده كده الكومنت. زي ما قلت لكم اعرفوا الحاله بتاعتكم هتسمعوا برونكيال بريسنج ولا هتقولوا ديمينيشد اير انتري. وكمان نفس الحكايه انتوا كده خلاص حافظين ايه؟ ان هي هتكون الكريبيتيشن اعرفوا هي فاين عنده ولا كورس. الحالات اللي كانت بتدخل لنا كانت بتكون فاين كريبيتيشن. ماشي. في برضو فاكرين اما قلت لكم في الجدول كده
مش مشكله، عشان انا قلت لكم ممكن يحصل ناحيه فايبروزس حصل لها كومبنساتوري انفيزيما، نفس الحكايه هنا ممكن الناحيه الثانيه حصل لها كومبنساتوري انفيزيما، يبقى انا هسمع الناحيه الرايت فايبروزس على الكومنت بتاع الفايبروزس، لكن الفكره في الناحيه الليفت في انفيزيما، فعلق تعليق السو بي دي اللي هو ايه فيزيكولار بيسنج وسبروكيد اكسبريشن، بس دي حاجه ادفانسد شويه مش هتدخلوا في الامتحان او الدكتور مش هيطلبها منكم، بس تبقوا عارفين في ناس كده لحقكم بعدين يعني ناس عندها فايبروزس على الناحيه الثانيه هتسمعوا نفس الكومنت بتاع حاله السي بي دي بالظبط، اللي هو عندها نفس الحاله بايه انفيزيما الناحيه الثانيه. بس للامتحان احنا عاوزين نعرف الناحيه ايه، الدكتور عاوزك تعلق على الناحيه اللي هي فيها الديزيز، بس الناحيه دي فيها فايبروزس خلاص فايبروزس تقول الكومنت بتاع فايبروزس، مالكش دعوه كومبنساتوري ولا لا، كومبنساتوري انفيزيما ولا لا. ده كده كان الجزء النظري بتاعنا اللي هو احنا ايه يبقى عندنا صوتين بريس ساوس وادفنتيشال ساوس، وخدنا نوع كل حاجه فيه. نرجع بقى للعمل بتاعنا التكنيك، احنا قلنا نسمع ازاي، هلف على الشيست كله مرتين، اول مره خد نفس جامد من بقك وخرجه، لازم تاخد العيان ياخد ديب انسبيريشن عشان تعرف تسمع كويس، فعلا بعد كده لما تيجي تسمع صدر العيان لما العيان خد ديب انسبيريشن هتعرف تسمع كويس جدا. طيب بعد كده تاني لفه هتقول له ايه قول 4-4، نيجي بقى عشان كده اللي هي اسمها ايه اللي هي اسمها فوكال ريزونانس، يبقى فوكال ريزونانس اللي هو العيان يقول 4-4 بصوت مسموع، يبقى تاني لفه اللي هي ايه ما العيان يقول 4-4 اسمها ايه اسمها فوكال ريزونانس، يقول 4-4 بصوت مسموع، زي ما خدناها في اللي خدنا في البالبيشن اللي هي تي في اف، احنا قلنا الصوت بيعرف 3 سي، هي نفس الحكايه هنا 4-4 بس وقتها احنا هنا ايه في الاوسكالتيشن، هناك كان في البالبيشن انكريزد فين في 3 سي، الصوت بيعرف 3 سي مش هنكررهم بقى تاني. طب احنا كده بنلف سمعنا 4-4 بس لقينا في ناحيه اعلى من الثانيه، في ناحيه اعلى من الثانيه اللي هو عاوزين نتاكد ان فعلا ان في ناحيه اعلى من الثانيه، اللي هو لا مش العيان علق صوته في الناحيه دي قال 4-4 قوي والناحيه الثانيه قال 4-4 بس، فلا احنا عاوزين نتاكد فعلا ان المشكله في اللنج نفسها، فنعمل ايه نخلي العيان يقول 4-4 بصوت مهموس اللي هي اسمها ايه ويسبرنج بكتروش، العيان يقول ايه 4 كده بصوت مهموس ده، فعشان كده نتاكد فعلا لو الطبيعي قول 4-4 كده بصوت مهموس لنفسك واسمع مش هتسمع اي حاجه، لكن لو سمعت صوت اكيد فعلا في ايه في انكريز اللي هو فيه فعلا فوكال ريزونانس خلاص. يبقى ويسبرنج بكتروش امتى تعمله لو في حاله انكريز للصوت ده، اللي هو 4-4 بصوت مسموع كان في حسيت الصوت عالي عاوز تتاكد قول 4-4 بصوت مهموس، يبقى ده مش هتعمله الا ايه الا لما تكون عاوز تتاكد او الدكتور طلبه منك بس، او انت في الامتحان ما تعملوش عموما، لو الدكتور قال لك هتتاكد ازاي هتقول له هتاكد بويسبرنج بكتروش بتعمل ماشي، يبقى ده كده ايه معلومه لنفسك بس، لكن اللي هتعمله في الامتحان ايه قول 4-4 بصوت مسموع، يبقى اول لفه لف على الشيست كله خد نفس جامد وخرجه، تاني مره قول 4-4 قول 4-4 بصوت مسموع، امتى بصوت مهموس لو لقيت في ناحيه اعلى من الثانيه او ناحيه اقل من الثانيه وعاوز تتاكد فعلا. ده كده بالنسبه احنا خلصنا ايه خلصنا الاوسكالتيشن بتاعنا والعملي والتكنيك، اهم حاجه بس تراجعوا التكنيك كويس، عيان وهو نايم تسمع لف على الشيست مرتين من قدام من الجنب خد نفس جامد وخرجه ولازم تخليه يكح، وبعد كده قول 4-4 كده تقعده تفحص ظهره تلف لفتين من ورا. نخش بقى على الاسئله العمليه بتاعتنا بالنسبه للاوسكالتيشن، سؤال كبير خالص الدكتور يقول لك اوسكالتيت الشيست وفي الاخر تقول كومنت، وانت بتشتغل وانت بتسمع سواء بالبيشن اوسكالتيشن قول بصوت يعني عرف نفسك بصوت، اتكلم بصوت بحيث الدكتور يسمعك او حتى مش مركز معاك انت بتفكر نفسك. اوسكالتيشن الشيست ده سؤال كبير خالص، في سؤال كده الدكتور ممكن يقول لك اوسكالتيت الابكس بس، يعني دخلت في الامتحان اللجنه اوسكالتيت الابكس تحط السماعه فين؟ تحطها هنا من قدام الكلافيكل من ورا السكابل، تحطها فين في الجاب دي كده ابكس من اليمين والشمال. الاسئله النظري بتاعتنا بقى انواع الكريبيتيشن ايه انواع الفيزي ايه، وده سؤال مهم جدا لو دخلت على الامتحان سمعت ايه هتقول الكومنت بتاعت حل السي بي تي وفي الاخر يقول لك طب ايه انواع الفيزي بقى، او سمعت ايه كان الكريبيتيشن قول لي انواع الكريبيتيشن ايه. تاني سؤال ازاي تتاكد ان الصوت ده سمعته برونكيال بريسنج، انا قلت لكم البرونكيال بريسنج ده نورمال اسمعه فين؟ حط السماعه التراكيه، تتاكد ازاي؟ تتاكد بحاجتين، احط السماعه انا مثلا سمعت هنا برونكيال بريسنج اتاكد ازاي؟ اقارن احط السماعه على التراكيه اقارن هل الصوت هنا زي هنا ولا لا. تاني حاجه اللي هتاكدني اللي هو ويسبرنج بكتروش، عارفين دكتور علام كان بيقول على الويسبرنج ما بيكتبش فعلا، حط السماعه هنا وخلي العيان كل 4 بصوت مهموس هتسمع صوت اكيد فعلا ان هنا في برونكيال بريسنج ماشي. يبقى اتاكد ازاي بحاجتين، حط السماعه على التراكيه او اخلي العيان يقول 4 بصوت مهموس.
طب هتتفرق ازاي بقى ان دوت بلورال ربط ولا بريكارديال ربط؟ زي ما كان هناك بالبابل برونكاي ولا بريكارديال ربط؟ نفس الحكايه اللي هو الفاصل بين الشيست والكارديو ايه؟ اكتم نفسك. لو ما يكتم نفسه لو سمعتها يبقى ده كده ايه؟ دي كده بريكارديال ربط. طب بعد كده سؤال مهم جدا جدا في النظري اسمه ديسبنساين. ديسبنساين ده هتلاقيه مكتوب في النظري عندك. ديسبنساين الدكتور دخلت يعني ايه ديسبنساين؟ هتقول له هسمع برونكيال بريسنج على تي 4. تي 4 ايه الفكره بتاعتها؟ برونكيال بريسنج. شو قلت لكم برونكيال بريسنج اللي هو عندي دلوقتي اللارج ميديستاين الليمف نود اللارج ميديستاين الليمف نود ضغطت على الالفيولاي فكاني ايه فاضل لي بس هنا البرونكاي فالعيان دخل ايه؟ الصوت دخل جاي دخل تيوبلر برونكيال بريسنج دخل جوه البرونكاي وخرج. الميديستاين الليمف نود ضغطت على الالفيولاي. هسمع برونكيال بريسنج على تي 4 زي حاله ايه؟ بسبب اللارج ميديستاين الليمف نود في حاله برونكوجينيك كارسينوما او في حاله التيبي. ده سؤال مهم جدا مكتوب عندكم في النص. سيره العمل كتير. طب الاسئله بقى الحلوه اللي هو الحاله دي دخلت على الحاله خلاص شفت الكومنت بتاعها الدكتور بقى يسالك الحاله دي بقى كومبليكيتد ولا لا؟ كومبليكيتد يعني ايه كومبليكيتد؟ هتقول لي يا دكتور هشوفها دخلت في كور بالمونال ولا لا. احفظوا كويس كومبليكيتد يعني دخلت في كور بالمونال ولا لا. طب هتعرف منين اللي هي دخلت في كور بالمونال؟ هتقول له هشوف في بيجاستريك بوزيشن ولا لا وتشوف لو لقيت البيجاستريك بوزيشن ده كده كور بالمونال. طب يقول لك يعني ايه اصلا كور بالمونال؟ لازم تبقوا عارفينها برده من النظر. يبقى كومبليكيتد ولا لا؟ هشوفها يا دكتور دخلت في كور بالمونال ولا لا. طب هتعرف منين؟ هعرف من البيجاستريك بوزيشن. طب السؤال الثاني مهم برده كومبنسيتد ولا لا؟ الحاله دي كومبنسيتد ولا لا؟ هتقول له ايه؟ هشوفها يا دكتور دخلت في ريسبيراتوري فيلير ولا لا؟ حصل لها ريسبيراتوري فيلير ولا لا؟ المفروض حاله سي دي كومبنسيتد يعني نسبه الهايبوكسيا وهايبركارميا نسبه الاوتو والسي او 2 المفروض يحصل لهم ايه؟ كومبنسيشن. العيان هو مش عارف ياخد نفسه بس متاقلم على كده. لكن الحاله دي بقى دخلت في ريسبيراتوري فيلير حصل لها دي كومبنسيشن دخلت في ريسبيراتوري فيلير حصل لها هايبوكسيا او هايبركارميا. حصل ايه الهايبوكسيا؟ الاوتو وهايبركارميا. هتقول له ايه؟ هشوفها دخلت في ريسبيراتوري فيلير ولا لا. طب هتعرف منين؟ هيبان من الساينس اللي على العيان. العيان عنده استريكسس او سيتو ناركوزيس العيان كده ايه نايم على نفسه فعلا دخلت لنا حاله بالشكل ده. او اللي هياكد لي ان هي لابوراتوري انفستيجيشن هو اي بي جي. دي الكلمه اللي الدكتور عايز يسمعها. تقول ايه؟ واللي هياكد لي يا دكتور لابوراتوري انفستيجيشن هعمل له اي بي جي. بص لا عنده هايبوكسي وهايبركارميا على حسب بقى النوع بتاعها. يبقى الحاله دي كومبنسيتد ولا لا؟ كومبنسيتد ريسبيراتوري. هشوفها دخلت في ريسبيراتوري فيلير ولا لا. هتعرف منين؟ من الساينس واللي هياكد لي ايه؟ الاي بي جي اللي هو غازات الدم. هشوف نسبه الاوتو ونسبه السي اوتو. ده كده سؤال. في سؤال برضو يعني كانت سأل شويه كانت حاله سي بي دي. دخلت الدكتور قال لك ايه الحاله اللي قدامك دي؟ هل هتقول سي بي دي؟ لا هتقول لي ايه؟ دي حاله اوبستراكتيف ايرواي ديزيز. اوبستراكتيف ايرواي ديزيز. طيب ما حدش يقول لي سي بي دي ولا برونكيال ازمه ولا اي حاجه. هتقول له ايه؟ اوبستراكتيف ايرواي ديزيز. ليه؟ على اساس فيها عندها صوت فيسي. طيب انت بترشح انهي حاله اكتر؟ ترشح انهي اكتر؟ اوبستراكتيف ايرواي ديزيز منها ايه؟ منها سي بي دي ومنها برونكيال ازمه. انا برشحها سي بي دي. طب ليه؟ بسبب الشورت كيركستينال ديستانس. احط ايدي كده كيركستينال ديستانس الاقي في شورت كيركستينال ديستانس. والشورست ساين في البارل شيب سيست هي ايه؟ شورست ساين بتاع البارل شيب شيست هي شورت كيركستينال ديستانس. ده كده سؤال يعني مش بيسال معرفش بقى بيسال قوي ولا لا بس اكتر حاجه كومبليكيتد ولا لا كومبليكيتد ولا لا. السؤال ده مين انا اللي سالته؟ الحاله ديت كانت ايه؟ الحاله اللي بسبب ايريد ديزيز. طب عرفتها منين؟ كانت حاله سي بي دي. عرفتها ازاي؟ بسبب ايه؟ شورت كيركستينال ديستانس. بس وربنا معاكم وهيوفقكم.